طبيعي جدا احنا كرجالة وستات لما بنقعد قعدة الصحاب والفضفضة دي كل واحد فينا بيقعد يقول رأيه بقى في المواضيع المختلفة واللي بنقعد نتناقش فيها. وأحيانا الناس بتتكلم عن فهم وعلم، يعني في ناس بتقول رأيها في المواضيع اللي احنا بنتكلم فيها بس بتكون فاهمة ودارسة الرأي اللي هي بتقوله. وفي ناس تانية بقى ودول الأغلب بيتكلموا كرأي شخصي عام، يعني كل واحد بيقول رأيه حسب تعليمه وثقافته واللي مقتنع بيه وما يتنازلش عنه أبدا حتى لو اتثبت له بكل الأدلة إن هو غلط، لمجرد بس كبريائه. يعني مش مهم عنده يعرف الصح من الغلط أو إن رأيه الغلط ده بيأثر إزاي في الناس وبيأثر إزاي في اللي حواليه. إحنا بقى كشلة صحاب دلوقتي أو مجتمعنا للأسف بيفضل يمسك ويشهر موقف الشخص اللي مصمم على رأيه الغلط ده، بمعنى أصح يعني بنطلعه على المسرح عشان تفضل تقول شوف هو بيعمل إيه ومش فاهم إزاي، لحد ما الناس اللي مش فاهمة إيه اللي بيحصل وإيه الرأي الصح وإيه الرأي الغلط تبتدي تتعاطف معاه وشوية شوية تميل لرأيه وتساعده كمان. طيب ما بالك بقى إن الرأي اللي إحنا طلعناه على المسرح ده وعملناه ترند وكل الناس بتشوفه وممكن تتأثر بيه بيهدم ويخرب أساس مجتمعنا، وهو الشيء المقدس واللي بيتبني عليه نشأتنا وذريتنا ونسبنا وأصلنا، وهو الجواز وتكوين عيلة وأسرة وإزاي الزوجين بيتعاملوا مع بعض. عشان كده إحنا هنسيبنا من الترند ده خالص وهنتجاهله تماما ونركز بقى نعرف الناس والشباب الصغير اللي لسه مقبل على الجواز إيه هو الجواز فعلا وإيه هي العلاقة بين الزوجين اللي تضمن بجد سعادتهم ونجاحهم. أهلا بيك أخي الإنسان من أي مكان، مهما كان شكلك لونك أصلك تفكيرك، زعلان حتى كنت أو فرحان، برحب بيك. مبدئيا كده كلمة الزواج كتفسير لغوي للكلمة نفسها هو اقتران حاجتين ببعض أو ضم حاجتين على بعض فيبقوا حاجة واحدة بعد ما كانوا متفرقين. وارتبطت كلمة الزواج في مجتمعنا أكتر بأن هو ارتباط وعلاقة ولد وبنت بعقد رسمي وبشروط معينة عشان يحلوا لبعض ويكونوا أسرة جديدة. طيب لو فكرنا للحظة كده ليه لازم أصلا الناس تتجوز ويتعبوا ويشقوا في الدنيا عشان يكونوا عيلة وأسرة، وليه الجواز هو سنة الحياة ويعتبر أسمى علاقة وارتباط في المجتمع؟ مفهوم الجواز في الإسلام هو عبارة عن تكملة نص الدين، يعني الجواز وصل لمكانة مرموقة وهي عبارة عن تكملة نص الدين لكل إنسان، وده لأنه يعتبر الجواز رابطة روحية بين الزوجين مش مجرد عقد بس بيوفر لهم الإطار الشرعي اللي يقدروا يمارسوا بيها العلاقة الزوجية من غير أي قيود. المسؤولية مشتركة، الراجل مش للفلوس وبس والست مش دادة وبس. خليكوا راضيين عن حياتكم، ما تبصوش على الحاجات الوحشة بس، بصوا هتلاقوا في حاجات حلوة كتيرة في حياتكم. انتوا كيان واحد مش اتنين صحاب. اوعوا تدخلوا حد غريب في حياتكم. الحل دايما هو الحوار والفضفضة والتنفيس أول بأول. اوعوا تكوموا الزعل، وده لأن الزوجين بينسجموا مع بعض بمرور الوقت نفسيا وذهنيا وجسديا واجتماعيا، وبيبقوا تقريبا شخص واحد في التفكير والتصرف، لدرجة إن لما يعدي وقت طويل على الجواز الناس اللي ما تعرفهمش وتشوفهم يفتكروهم إن هم إخوات من كتر ما هم شبه بعض في كل حاجة. وكل ما العشرة بينهم تزيد يبقوا سند لبعض أكتر في الدنيا ويكونوا عزوة كبيرة طبعا بنعمة الأولاد، ويبقى ليهم هدف مشترك دايما إن هم يحافظوا على الأسرة اللي هم كونوها مع بعض وتفضل دايما ناجحة وصالحة. طيب ليه لو فكرنا اللحظة كده هنلاقي إن أسوأ قرار ممكن ياخده أي إنسان في حياته سواء راجل أو ست إن هو يخالف سنة الحياة وما يتجوزش بإرادته؟ وده ببساطة لأن زي ما قلنا قبل كده الجواز هو عبارة عن تكملة نص الدين، غير إن هو كمان سنة مؤكدة عن سيدنا النبي محمد عليه الصلاة والسلام. والجواز كمان بيدينا استقرار نفسي وسكينة وبيحصل لنا فيه إشباع عاطفي وجنسي، غير إن هو كمان بيكون سبب في زيادة الدخل وبيدينا صحة وعافية دايما في البدن وبنرزق منه بالذرية الصالحة اللي بتبقى عزوة لينا فيما بعد. وكمان من رأيي الشخصي إن الإنسان مش هيقدر يعيش لوحده طول عمره في الدنيا والمجتمع كله من حواليه كون أسرته ومشغول بيها، غير طبعا التحديات والأهداف اللي الإنسان بيعيشها في إن هو يكون أسرة ويحافظ عليها، واللي على الرغم من صعوبتها إلا إنها بتحسس الإنسان ساعتها بفرحة وسعادة غير عاديين، لأن دايما بيها بيحس إن هو ليه دور وأهمية ورسالة في الدنيا. وجودك شيء مهملني لأني لوحدي مش هقدر، ملامحك كلها مني يدوب الاسم متغير، مجرد بس ما تصبرني وتقولي أنا جنبك، تطيب خاطري من همي كلمة طالعة من قلبك، وبحتاج لك وتحتاج لي ما بينا ألف حلقة وصل، وبشبه لك وتشبه لي في حب الخير وطب الأصل.
زي دكتور أمراض عصبية بيحكي عن موقف حصل معاه، وبيقول إن كان في راجل كبير في السن عنده 65 سنة جات له جلطة دماغية أثرت على تركيزه وعلى ذاكرته، فبيسأله اسمك إيه يا حاج؟ قال له مش فاكر. بص في ورقة الكشف وعرف اسمه، وبعدين طلع بره ينادي مين مع عم فلان، فمحدش رد. دخله تاني وقال له مين معاك يا حاج عشان تطلع معاه؟ قال له نوال بره، وبدأ ينادي عليها بصوت عالي، وقام يمشي لوحده. بس الدكتور خاف عليه ان هو يتوه عن مراته، وبدأ ان الدكتور يساعده وينادي معاه على زوجته، وبرضه مفيش فايدة. الراجل بدأ يتوتر وبينادي بخوف شديد جدا زي الطفل اللي فقد أمه، وعمال يقول انت فين يا نوال يا نوال. وبدأ الدكتور يدور معاه عشان يخفف من توتره، وفجأة ظهرت، فبيقول لها الدكتور ليه كده يا حاجة مشيتي وسبتيه؟ ده كان هيتجنن عليكي. قالت له اسفة والله أنا كنت بجيب أوراق لي من العربية. ودخلت عليه، وكان تأثر الدكتور ساعتها كبير قوي لما رأى الراجل عمال بيبكي بشدة زيه زي الطفل، وعمال يقول لها سبتيني ليه سبتيني ليه، وهي تقول له انا اسفه والله يا حبيبي كنت بجيب ورقك من العربيه، وعماله بتبوس ايده وراسه. فهو عمال يكمل في البكا ومش ساكت، وبيقول لها ما تسيبينيش لوحدي تاني، وهي بتقول له انا عمري ما هسيبك ابدا، وتسندوا على بعض وخرجوا. فالدكتور بيقول سلام لما الانسان يكبر ويلاقي حب حياته دايما جنبه، وازاي الراجل حس ان هو وحيد وهيضيع من غيرها، وهي بالنسبه له كل حاجه، فاكر اسمها وناسي اسمه. كل علاقة بتتبني على الوفاء والإخلاص والمودة والرحمة بتفضل تنبض بالحياة لحد آخر لحظة. خلي البيت قائم هو إن احنا نتحمل بعض. أنا عايز أقولك مفيش بيت قائم على ميزان سليم، لازم الميزان يبقى فيه كفة تنزل شوية وتعلى شوية. صح. وهو ده السبب اللي ربنا جعل علشانه الحياة ما بين الزوجين مودة ورحمة. الرحمة هي إننا كفة دي تنزل شوية نستحمل علشان تعدي الموجة ونستنى لغايه ما تتعدل. وربنا خلى فيه رحمه ما بينهم عشان يرحموا بعض لما واحد فيهم يغلط، مش لما يكونوا الاتنين سلام وماشيين زي الفل، لا، لما واحد فيهم او لما الراجل يغلط احيانا او يقل معاها في موقف لازم تتحمله. قرار الطلاق بالنسبه لي انا لازم يبقى ناتج عن استحاله عشره، ما يبقاش ناتج عن مشكله او خناقه او ان الكفه تنزل وقت معين فالست تقول لا انا مش طايقه ومش قادره اعيش. لا، الحياه بتستمر، وأي بيت ربنا جعل البيوت عليها ستر علشان فيها كفات بتنزل أحيانا، ومفيش بيت سوي طول الوقت. ده غير كمان ان احنا لو فكرنا على مستوى عام هنلاقي ان علاقة الزواج هي العلاقة الوحيدة الشرعية في الدنيا اللي بتحافظ على بقاء الجنس البشري، اللي بدوره بعد كده بيعمر الارض وبيعبد ربنا سبحانه وتعالى، حيث قال نبينا الكريم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام تزوجوا الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وكمان الجواز ليه دور مهم جدا في حماية الأنساب، لأن من غير زواج شرعي هتبقى العلاقات كلها زنا وفواحش، والأمراض هتنتشر ما بين الشباب، ومحدش هيبقى عارف ساعتها مين الأخ ومين الأب ومين الأخت، وهتضيع الأنساب تماما. وبكده نعرف إن وجود الجواز وهدفه الأساسي هو تكوين أسرة وبقاء الجنس البشري وبقاء المجتمعات وعمار الأرض، وبصلاح الأسرة يصلح المجتمع. وعشان نقدر نوصل للهدف ده لازم كل طرف في الزواج يجتهد ويعافر ويستحمل صعوبة تحقيق الهدف ده ونجاح واستمرارية الأسرة، لأنها مش مهمة سهلة خالص رغم متعتها وأجرها. فلك أن تتخيل إن حتى العلاقة الشرعية ربنا سبحانه وتعالى كتب بيها للإنسان أجر حسب الحديث الشريف، حينما قال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وفي بضع أحدكم صدقة، كناية عن الجماع. قالوا يا رسول الله يأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال رأيتم لو وضعها في حرام كان عليه وزر؟ قالوا بلى. قال فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. ودور كل واحد فينا بيبدأ من أول اختيار شريك الحياة اللي يحس فعلا إنه هيقدر ينجح معاه في تحقيق الهدف ده، والإحساس ده بيكون نتيجة مثلا لوجود توافق في الفكر أو في أسلوب الحياة. لكن لازم نبقى عارفين إن المقوم والسبب الأهم والمتشرع من ربنا سبحانه وتعالى اللي يقدر فعلا إن هو يساعد على نجاح الجواز، الصفات دي كلها لو محاطة ومتوجة بمعنى أدق بالمودة والرحمة، ربنا هيبارك وينجح ويزيد من رزق الأسرة دي ويصلح ذريتهم من بعدهم. ومن رأيي على سبيل المثال وليس الحصر إن من أهم الصفات دي هو الاحترام المتبادل وحفظ الكرامة بين الزوجين، وده مهم جدا ولازم يكون في مناقشة باستمرار ويحترموا وجهات نظر بعض. الاعتراف دايما بمجهود الآخر، وهنا زي ما قلت قبل كده ان مهمة نجاح الأسرة بتتطلب من كل طرف ان هو يبذل اقصى مجهود عنده. يعني الراجل مثلا ربنا خلقه يقدر يستحمل وينزل ويعافر في سوق العمل عشان يقدر يوفر الماديات المطلوبة للأسرة، والست برضه اتخلقت بقدرة انها تقدر تستحمل الحمل والولادة ورعاية البيت والزوج، وهما الاتنين مشتركين في تربية وتقويم الأطفال ورعايتهم، وكل واحد مهمته مش سهلة إطلاقا لكن بيعملها بكل حب عشان خاطر نجاح الأسرة وبقائها.
وبيعملها بتفاني أكتر لما يلاقي الطرف التاني معترف ومقدر مجهوده. الاهتمام والكلمة الحنينة مطلوبة جدا بين الزوجين، وتقدير كل واحد كمان لاهتمامات التاني. افرطوا في مشاعركم على قد ما تقدروا، عادي خليكوا اوفر، عادي يعني لو كلمة بحبك وما اقدرش اعيش من غيرك تتقال مرة كل يوم سواء من الراجل او من الست، ولو هدية بسيطة للستات كل فترة كمان من غير ما الرجالة تتفهم غلط. والرجالة مش لازم هدايا، هو هيتراضى جدا بأكلة حلوة بيحبها عادي. الاتفاق دايما على خطوط عريضة تحكم حياتكم وتنظم علاقتكم مع الناس، وده مهم. ممكن نتغافل شوية عن الأخطاء البسيطة من كل طرف عشان الحياة تستمر، لأن أحيانا المواقف البسيطة دي لما بنمسك فيها وبنكبرها بتبقى أساس خراب البيت والعيلة كلها. لكن ممكن نتعاتب بأسلوب حلو كده علشان برضو القلوب ما تشيلش. وأخيرا طبعا لازم ما ننساش إن كل ده يبقى ضمن حدود طاعة الله. يعني لازم يبقى الدين الإسلامي وتعليمه هو القوام والركيزة الأساسية اللي قايم عليها البيت وحياتنا كلها. 3 سكن ومودة ورحمة. جت الرحمة دي في الآخر، قال لك لأن الزوجين أبناء أغيار، واللي كان قوي ممكن يضعف، واللي كانت جميلة يمكن تبقى بقى خلاص ما عادش فيها الرغبة، يمكن تعي، يمكن ما تقدرش تخدمك، يمكن ما تقدرش تقدر عليك. قال لك ما دامت كانت لك في وقت من الأوقات سكنا وفي وقت من الأوقات محبة لأنها تقوم بمسائلك كلها، فلتسعكما الرحمة. هي تتحملك إن حصل لك شيء، وهو يتحملها إن حصل لها ولذلك قال لك رد بالك على أنك ابن أغيار وهي بنت أغيار. أنت وهي يجب أن تردوا إلى شيء ثابت، وهذا الشيء الثابت يكون الوضع لا هوى له وأنتم بالنسبة له سواء. فتنكح المرأة لكذا ولكذا ولكذا ولكذا، ودي أغيار كلها. فاظفر بذات الدين تربت يداك.